ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. في أن أستهل مقامي هذا في مقام تخرجكم باستعراض بعض إحصائيات حول نتائج التحصيل المدرسي لهذا الصرح المتين في نصف العقد الأخير الذي تسلمت فيه دفة القيادة لهذا المصنع الذي يصنع الرجال والنساء ويرسم مستقبل المجتمع ويخط ملامح القادم. أهم ما أردت تسليط الضوء عليه في هذا السياق وباختصار شديد جدا معطيان رسميان أساسيان. المعطى الأول أن نسبة الحاصلين على استحقاق لشهادة البكالوريوس في مدرستنا وصلت إلى معدل 81% في السنوات الخمس الأخيرة. ولمزيد من الإيضاح فقد وصلت النسبة إلى 90% في العامين الماضيين. ومن متابعتنا لأبنائنا المستحقين ومن خلال إحصائية أجرتها المدرسة وجدنا أن 70% من بين المستحقين يدرسون في المعاهد العليا من كليات وجامعات، الذي يساوي أكثر من نصف الخريجين من كل فوج، مع العلم أن هناك العديد من الطلاب الذين يتأخرون في بداية دراستهم نتيجة ظروف معينة. النقطة الثانية، من متابعة المواضيع التي يدرسها طلابنا وخريجونا في الجامعات وجدناهم يرتادون أفضل المساقات، فنحفو التي اعتادت أن يكون أبنائها روادا في العلم والتعليم، والتي أنجبت 8 علماء حاصلين على لقب بروفيسور، أحدهم البروفيسور علي فطوم المرشح لجائزة نوبل في الكيمياء. ويقف بيننا اليوم أحد أفضل أطباء الجراحين ضيف الحفل الدكتور حسن قيس. نحو هذه تنتظر عودة 21 طبيبا من بين خريجينا، وليس فقط بل تستعد لاستقبال 23 مهندسا. تهنئة لمجتمعنا المصري والعربي بهم رواد المستقبل. وقد كانت هذه السنة سنة مباركة ومتميزة لمدرسة ابن سينا، فقد حصلت على أعلى نسبة استحقاق مكروه منذ تأسيسها نحو 90%، وحصلت على تقدير مدير لواء الشمال في وزارة المعارف على إنجازاتها في المجال الاجتماعي والتربية للقيم. فهنيئا لكم وألف مبروك. أعزائي المعلمين والمعلمات، طبعا إننا نعلم أن التربية الجيدة هي ثمرة عمل يومي دؤوب ومتواصل مركب من عدد لا نهائي من الأعمال الصغيرة، فشكرا لكم على عملكم الدؤوب والمتواصل. نبارك للخريجين تخرجهم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد عبد الغني مدير الإعدادية، مديرات ومديرو المدارس، أعضاء المجلس، أعضاء الهيئة التدريسية، الأهالي الكرام، الضيوف الأفاضل، أبنائنا الأحباء، سلام الله عليكم جميعا أيها الحفل الكريم. قوله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم، وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. وقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. أعزائي
البشرية. فإذا أرادت المجتمعات النامية أن تحقق نمواً حقيقياً وإقلاعاً اقتصادياً متيناً فلا بد لها من الاهتمام بالتعليم. لكن أي نوع من التعليم نريد؟ لا يكاد يختلف اثنان على جوهر العلاقة القوية بين التربية والتعليم بأشكاله ومستوياته المختلفة من جهة وبين التنمية من جهة أخرى، الأمر الذي جعل العديد من الكتاب والمختصين في مجال التربية والتنمية والاقتصاد يتحدثون باهتمام حول أهمية دور التربية في تطوير المجتمع وتنميته اقتصاديا وسياسيا وبشريا.